السلام عليكم، مرحبا بكم في هذا الجزء من لا جيومتري دون ليسباس. كيف كتلاحظوا لا ريبريزونطاسيون بارامتريك وساليناها فين في الفيديو اللي قبل من هذا. شنو درنا؟ لا ريبريزونطاسيون بارامتريك كنعرفوا نقطه فيكتور ديريكتور. علاش عاوتاني لنا السد هنايا؟ انا قلت لك كنشرح لك الدرس وكنشرح لك القوالب ديال التمارين، كنجيب لك اسئله اللي ما كتفهموش في الوطني كذا. قبل ما ندوز الوطني، يعني ملي غندوز الوطنيات صافي غتكونوا ضربه كاين هضره طيح ضربات لصقاش، يعني كاين هضره طيح الوطني. دابا شوف معايا، كنا في لا ريبريزونطاسيون بارامتريك قبل من هاد لا فيديو كنت عطيتك جوج الحوايج. نعطيك شنو؟ اسمع معايا مزيان. كنا درنا نعطيك بوين وفيكتور ديريكتور مشاتش درشوه. دابا نعطيك غير مستقيم. واش غتقول لي شنو هي البوين؟ نقول لك خذها هي ا. شنو هو الفيكتور ديريكتور؟ هو ا بي مشاتش. دابا هنا غنعطيك غير بوين، غنعطيك غير بوين دالتا ما عرفاش شنو هي ا بي. دالتا ما تقدرش تجبد ياك، ونقول لك باسون باغ سي ولا بي ولا ا. عرفتي هاديز من نقطه تنتين اي باراليل ا بي، يعني ثلاثه الحوايج كيلعب عليهم. يا يعطيك بوين فيكتور ديريكتور، يعطيك غير مستقيم تجبد بوين تجبد دي فيكتور ديريكتور، وتقول لي يعطيك واحد لا دغوات ما معروفاش ويقول لك باسون باغ وباراليل. فهمتوا كيفاش؟ هذه المساله الاولى. المساله الثانيه هي ان نقطه بين واش كتنتمي لا دغوات ولا ما كتنتميش. دونك هاد لا فيديو خصك تستافد ليا جوج الحوايج، هاد السؤال الثاني والثالث. والثاني راه هو الرابع بحال كتنتمي ولا ما كتنتميش. انا هذا ما غاديش نعاودو حيت درت شوف لا فيديو. ها انت لا فيديو اللي قبل من هذا، ها انت 2 1 0 5 0 ناقص 2. ها انت 2 1 0 5 2 ناقص 2. ها لا ريبريزونطاسيون بارامتريك اون كونسيدير هادشي فهمناه مزيان. غناخدو هاد لا ريبريزونطاسيون بارامتريك، يعني في لا كيسيون 1 ديجا درناه. غادي نجي ا بي غندير بحال هكا اكس ايكغيك زد ايكال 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 ايكالا كومبيان. عندي سيدي هي 2 زائد 3 تي. هاي 2 زائد 3 تي غنخليها بحال هكا وانا نكتب لتحت. او تنكيشه ماشي مشكل، ندير الورقه بحال هكا 2 زائد 3 تي 1 ناقص تي ناقص 2. 2 زائد 3 تي زيد 1 ناقص تي، ياك هي هذيك 1 ناقص تي وناقص 2 تي افيك تي تنتمي الى ار. صافي لا ريبريزونطاسيون عرفنا لها. السؤال الثاني قال لك بين لي هاد النقطه واش كتنتمي ولا ما كتنتميش. باش كتعرفها كتنتمي ولا ما كتنتميش، مونطري كو سي نابارتيان با لا دغوات ا بي. كتشد هاد لو بوين سي، كتعوض احداثيات ديال اكس ايكغيك وزد ديال سي. ها انت هاد النقط وكتجبد لي تي. هاد تي اللي لقيتي، هاد تي كتساوي لك هاد التي اللي خرج لك هاد العدد هو هاد العدد هو هاد العدد. اذا هذيك لو بوين كتنتمي لا دغوات. الا خرجت لك تي هنا فالور وهنا فالور اخرى وهنا فالور ماشي بحال خرجت لك 2 وهنا ناقص 1، صافي دير راه ماشي بحال اذا راه ما كتنتميش. انت شوف لا ميثود كيفاش تخرج. سي كتنتمي لا دغوات ا بي، كتجي كتعوض اكس ايكغيك زد ايكال ايكال ايكال. هنا كتعوض بالبوين اللي بغيتي سي حيت السي تنتمي وتحط ليها لا ريبريزونطاسيون بارامتريك. ها انت 2 زائد 3 تي 1 ناقص تي ناقص 2 تي تنتمي الى ار. وصافي عاود لي اكس ديال احداثيات لي كوردوني ديال لو بوين. موان 1 2 3 égale à combien? 2 plus 3 1 moins t moins 2t. غتكمل هنا moins 1 moins 2 حيت الجوج غتجي لهنايا égale à 3t. 2 moins 1 égale à moins t حيت هادشي بواحد تجي لهنايا، وربعة غتقسم على ناقص 2 égale à t. غتجي غتحسب مع راسك هنا moins 1 moins 2 moins 3 moins 3 sur 3 égale à t. متفقين ولا لا؟ حيت هادي غادي تجي لهنايا هاكا. نشوف داكشي واحد ناقص 2 ناقص 1 شحال هي؟ 1 égale à moins t، وهنا t على ناقص 2 صافي moins 2 égale à t. alors t égale à combien؟ ناقص 3 على ناقص 3 ناقص 1. هنا ناقص غتجي لهنا t كتساوي ناقص 1 وهنا t كتساوي ليا moins 2. ها انت خرجت ليا
ناقص واحد ناقص واحد، كون خرجت لي ناقص واحد كتنتمي، ولكن ناقص جوج لا، كتقول لي مستحيل، هادشي راه امبوسيبل. او تي عندها واحد ناقص واحد ناقص واحد و تي ما يمكنش، امبوسيبل. سافو دير يعني c'est-à-dire C n'appartient pas à la droite AB. صافي تشاو، سهل التمرين. راك ليا دابا هنايا السؤال 3. السؤال 3 غنشرح لك غتفهم معايا مزيان. قال لك هاد لا دغوات دلتا، ها هو دلتا، مالو الدلتا، ها هو دلتا، باسون باغ سي، ها هي سي، دايز من واحد لو بوان سي، و باراليل لا دغوات ا بي، ها راه باراليل لا دغوات ا بي، ها انت باش نجي باراليل هاهي ا بي. غتقول لي هاد لا دغوات دلتا خاصو بوان، ها بوان. شنو هو الفيكتور ديريكتور اللي غيوجه ليا؟ ملي هذا باراليل اذا هاد المستقيم عنده الفيكتور ديريكتور. شنو هو الفيكتور ديريكتور؟ هي ا بي. اذا اللي غتوجه ليا دلتا حتى هي ا بي. غتقول لي كيفاش غنكتبها؟ وانت تفهم معايا. غتقول لي اون اش عندنا؟ دلتا راه باراليل مع لا دغوات ا بي، هذا باراليل. الى هذا باراليل اللي كيوجه هذا راه هو اللي كيوجه هذا، صافي سالينا. الوغ لو فيكتور، تعلم شويه تكتب لو فيكتور ديريكتور دو لا droite AB est le même ou la est le même vecteur ou la est un vecteur directeur بحال est le même vecteur directeur du la droite دلتا. صافي هذه مشات. عاوتاني غتجي هاد الهضره ملي كتجيب هذه صافي، ها انت غتبدا اون كونسيدير ام دون ليسباس داك غتبدا خدام. صافي هذيك الهضره اون كونسيدير ام ياك دون ليسباس، كتشامل الفضاء دون ليسباس. واش دون ليسباس؟ لا، تيل كو ام احداثيات ديالها اكس ايكغيك زد لي كوردوني ديالها ما عرفتهاش، كتنتمي لدلتا، يعني كتنتمي ليا لدلتا. ها هي ام كتنتمي، ها هي في ليسباس ولكن راه في المستقيم دلتا. سيتادير الهضره اش كتعني؟ ديما كنقلب لك الورقه بحال هكا وكنقول لك ها انت جبتي لي هذه ياك اون هذا الفيكتور ديريكتور راك شفناها. اذا هذا المتجه كتوازي هذا المتجه. شنو هو هذا المتجه؟ النقطه اللي كتنتمي للمستقيم في ام، ام كتوازي ليا ا بي، هاكا سي لا ميم شوز. هنا شنو هي النقطه اللي كتنتمي لدلتا؟ شنو هي؟ راه هي السي، ها انت السي كتنتمي. اذا سي ام كتوازي ليها، حتى السي ام كتوازي ليها الفيكتور ا بي. ا بي اش كتعني هاد الهضره؟ كتعني يا سيدي ان السي ام كتساوي ليا واحد العدد تي في ا بي، تير كو داك تي كينتمي ليا لار. كيفاش غنحسب السي ام؟ كندير بحال هكا. وكيفاش كنحسب التي ا بي؟ كندير بحال هكا. غتفهم معايا؟ هنا متجه كندير ناقص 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 اكس يكغيك زد. شنو هي السي؟ ها الاحداثيات ديالها ناقص واحد مع ناقص تولي زائد واحد، هنا جوج وهنا ربعة. شنو هي ا بي؟ غنضرب تي في ا بي. شنو هما الاحداثيات ديال ا بي؟ راه ها انت جوج ناقص جوج ديما دير بي، ديما الثانية ناقص الأولى. 3 5 ناقص جوج هي 3. 0 ناقص واحد ناقص واحد، غنخلي ناقص جوج في 0 متفقين؟ يعني غتلصق هنا التي ياك، وهنا غتلصق التي، وهنا 0 في التي هي 0. راه حسبنا ا بي. غيقول لي شي واحد غنقول ليه ها انت راه ا بي ديجا حاسبين. هاي ا بي الاحداثيات ديالها شحال؟ كنا درناها حسبناها عطاتنا 3 هنايا ناقص جوج. هنا راه ناقص جوج، ها هي ا بي 3 ناقص واحد ناقص جوج، 3 في التي ناقص واحد ناقص جوج. هاي 3 ناقص واحد، هنا راه ناقص جوج غنضربها في التي. انا غلطت علاش؟ حيتاش راه ناقص جوج ماشي مضروبه في 0. 5 ناقص جوج 3، 0 ناقص واحد ها ناقص جوج ناقص 0 ها ناقص جوج. تي دابا حسبت هادشي غندير هذيك تساوي هذه كتساوي هذه كتساوي هذه. ولكن هادشي كامل طولنا الهضره شويه، راه خاص دير تنتمي لدلتا. ولا بغات تنتمي لدلتا ملي كدير التمثيل البارامتري بحال هذا كتعوض اكس و ايكغيك و زد بالدي، وغتلقى تي نفس الرقم. فهمتوا دابا البرانسيب؟ باش ما نطولش عليكم.
دابا غتجي بحال هكا وغدير اكس، هاي غنخليها بحال هكا، هانت كيبان لكم اكس زائد واحد إكغيك ناقص جوج وزائد ناقص ربعة كتساوي هادي كتساوي هادي وهادي كتساوي هادي وهادي كتساوي هادي. هانت شحال؟ 3 تي ناقص تي ناقص جوج تي و تي تنتمي إلى ان، وهادي هي دلتا. انا راه باغي لا ريبريزونطاسيون بارامتريك، ماشي راه نقصت الهضره، راه باغي لا ريبريزونطاسيون بارامتريك هي الاولى عاد باش ندوز لا كيسيون 4. دونك غتجيب هذا هنا هذا هنا هذا هنا، دونك اكس إكغيك زد إيكال واحد مشات لهيه ناقص واحد زائد 3 تي، ناقص جوج مشات لهيه جوج ناقص تي، ناقص ربعة مشات لهيه 4 ناقص جوج تي، و تي تنتمي إلى ان، وهذه هي لا ريبريزونطاسيون بارامتريك. وانا جو سوي سيغ سيغتان انكم شديتو ليا هاد لا ميثود. لا كيسيون 4 قال لك مونطري كو دي، هاد دي appartient à la droite delta، c'est-à-dire غتشد هاد دي appartient à delta، غتشد لي كوردوني x y z égal غتحط لي هادو ناقص واحد بلس 3 تي 2 موان تي 4 ناقص جوج تي، وغتعوض x و y و z هنا دي دي دي، غتجي غدير بحال هكا x و y و z ديال دي شحال كتساوي لي ناقص 7 4 8. ها انت ناقص 7 4 8 إيكال ناقص واحد بلس 3 تي 2 موان تي 4 موان 2 تي، غتجيب هاد العدد هنايا موان 7 بلس 1 إيكال 3 تي، ياك مزيان. 4 ناقص جوج ياك ناقص تي، 8 ناقص 4 كتساوي لي ناقص جوج تي، صافي. كمل عاوتاني حساب موان 7 بلس 1 صافي موان 6 إيكال 3 تي، 4 موان 2 صافي 2 إيكال موان تي، 8 موان 4 إيكال 4 إيكال موان تي موان 2 تي. أسيدي بغيت شي تي إيكال تي، هاد 3 قسمها هنا ناقص 9 على 3 شحال؟ ناقص جوج، ناقص غتجيبها لهنا ناقص جوج، ناقص جوج غتقسمها هنا 4 على ناقص جوج ناقص جوج موان 2 موان 2 موان 2، هادشي كامل كينتمي ليا، يعني عندي نفس النقطة تي، صافي. غتقول ليه باغ كونسيكون دي راه تنتمي لا دغوات دلتا. نتمنى هادشي يكون واضح وباين نتشوفوا في الفيديو الجاي. تشاو.